L'exercice numéro un, je tiens l'exercice هذا un demi-cerceau عنده rayon négligeable devant les dimensions الآخرين اللي هو الريون بتاعه وعنده ان ريون A السنتر بتاعه O ماس لينيك. علاش قال لي ماس لينيك؟ خاطر نعتبروا انه البروبليم هذه لينيك خاطر عبارة على لين. دونك شنيا الترافاي دوموندي؟ الترافاي دوموندي est déterminer la position des centres d'inertie والا de gravité والا de masse. باهي دونك شنيا قلنا احنا في الكور؟ قلنا باش نتعداو بسيس étapes. Commençons tout d'abord par l'identification du problème d'exercice. Donc un problème linéique. Donc إذا كان نقولوا un problème linéique معناها الماس linéique نتاعو هي m sur l avec ال L هي les primitives دي L اللي هو ال déplacement élémentaire ولا longueur élémentaire. شنو هما أحسن لي كوردوني نستعملوهم؟ دونك أحسن لي كوردوني هما r و θ. دونك إذا كان نحكيو على بروبليم من النوع هذا اللي هما يكونوا سيلندريك، دونك احسن كوردوني نستعملوا كوردوني سيلندريك نورمالمون بحكم ما عندهاش اوتور معناها الزد. دونك لهنا نولي نحكيو على كوردوني بولير اللي هما الار والتيتا. باهي والديبلاسمون اليمونتير بتاع الار والتيتا دي ار بالنسبه للار، والديبلاسمون اليمونتير على التيتا هي ار دي تيتا. باهي l'étape الثالثة كانت تفكروا قلنا écrire les équations paramétriques qui définissent le solide. دونك شنو هما les équations paramétriques؟ شنو هي علاقة الإكس بالآر وشنو هي علاقة الإكس بالتيتا؟ شنو هي علاقة الإيكغيك بالآر وشنو هي علاقة الإيكغيك بالتيتا؟ باهي نورمالمون لهنا عندنا كي ناخذوا أي بوان ام من هنا نلقاو عندها إكس وعندها إيكغيك. دونك على الإيكغيك اللي هي الديستانس هذيك آر سين تيتا، وعلى الاكس هي ار كوس تيتا. علاش ما خديناش ار؟ خاطر الريون تاعي كان تاخدوا اي بوان من السيرسو باش تلقاو انه لو بوان هذوما كلها عندهم نفس الريون. ما نجموش ناخدوا بوان من هنا خاطر الفيد، دونك ما نجم ناخذ بوان كان من فوق السيرسو. كي ناخذ اي بوان من السيرسو هذه باش يكون عندها ريون ايكالا دونك الريون تاعنا ايكالا كونستانت. هذاك علاش كتبنا ا كوس تيتا و ا سين تيتا، ما كتبتش ار تيتا ار كوس تيتا ار سين تيتا. باهي بحكم انه الريون كونستانت دونك الديبلاسمون ليمونتير نتاعها على الار قداش؟ زيرو، خاطر الديريفي نتاع حاجه كونستانت يقال زيرو. دونك الديال نتاعي ما تنجم تكون كان كان الكونتيتي هذه اللي بقات اللي هي ار دي تيتا، وبحكم الار كونستانت دونك الديال يقال ا دي تيتا. باهي نتعداو ليتاب 5 اللي هي ليليمون دانتيغراسيون دي ام. ليليمون دانتيغراسيون هي كيما lambda m sur L. Donc le déplace donc l'élément d'intégration de masse هي dm égale lambda اللي هي constante fois dl. donc lambda هي m sur L كما قلنا بكري. dl déjà طلعناها هي a d θ. اللونغور هي البريميتيف تاع dl، donc البريميتيف تاع a d θ. donc بحكم a constante تخرج من البريميتيف، donc l'intégrale de 0 à pi de d θ déplacement élémentaire de l'angle θ. Donc L égale à pi. خاطر primitive تاع دي تيتا هي تيتا entre 0 et pi، donc pi moins 0 تعطينا pi، donc a fois pi. donc نرجعو نحسبو الدي ام تاعنا. الدي ام تاعنا m sur a pi fois a دي تيتا، simplification بال a سي بون باش نلقاو m sur pi دي تيتا. باهي نرجعو للإكزرسيس نتاعنا. كان تلاحظوا إذا كان ناخدو لاكس هذا أو إيكغيك نلقاو إنو السيستم تاعنا باش يتقسم لنصين قد. دونك نجمو نقولو إنو الأو إيكغيك إيت ان أكس دي سيمتري. إذا كان الأو إيكغيك إيت ان أكس دي سيمتري معناها السونتر دينيرسي ولا السونتر دو غرافيتي منجم يكون موجود كان على الأو إيكغيك. كان تلاحظوا أي بوان موجودة على الأو إيكغيك لهنا شنو هي الميزة نتاعها؟ عندها على الإكس نتاعها قداش؟ زيرو. Donc بحكم او y est un axe de symétrie g appartient à o y، donc xg هذيك ما تنجم تكون كان إيجالا زيرو. donc xg إيجالا زيرو zg إيجالا زيرو. donc شكون الانكوني الوحيد؟ هو yg. الفورميل اش تقولك؟ تقولك انه yg إيجال 1 sur m le primitif de y dm. donc إيجال 1 sur m. ال y هي a sin θ، منين جبناها من l'étape 3
m sur pi دي ثيتا اللي هي دي ام منين جبناها من l'étape 5 simplification بالام سي بون دونك تقعد لي بحكم ا كونستانت تخرج من البريميتيف البي كونستانت تخرج من البريميتيف ا سور بي البريميتيف دو سين دي ثيتا نعرفوا انه الديريفي نتاع كوس ثيتا هي موان سين ثيتا معناها البريميتيف تاع سين ثيتا هي موان كوس ثيتا دونك موان كوس ثيتا entre 0 et pi donc تكون موان كوس بي موان كوس moins cos 0 معناها moins cos pi plus cos 0 moins cos pi هي moins 1 وعندك moins قبلها donc 1 plus cos 0 اللي هي 1 donc 1 plus 1 égale à 2 donc 2a sur pi donc في الاخر y g 2a sur pi donc السنتر d'inertie g الكوردوني نتاعو 0 على x 2a sur pi على y et 0 على z